تجرب العلاج بالأنزيمات، تتناول مضادات الاكتئاب. تجرب العلاج بالورد، تذهب إلى المنتجعات الصحية، تطبخ وصفات طعام شرقية، تتفحص المشروبات الغريبة القادمة من أماكن بعيدة، تبحث عن قديس، تؤدي صلاة جماعية وتنتشي، تترهبن وتعتزل الجنس ولا تشاهد الأفلام، ترتدي بعض الثياب الصفراء، تنضم لطائفة. تجرب مختلف العلاجات النفسية التي لا تنتهي، تتناول الحبوب السحرية، تشترك بالكثير من الصحف والمجلات، تجرب أن تأكل العنب فقط، تجرب قراءة الكف، تعتنق أفكار حركة العصر الجديد، تعمل على تحسين البيئة، تنقذ كوكب الأرض، تجرب قراءة الهالة، تحمل كريستالا، تقرأ طالعك من خلال الأبراج الهندية، تزور وسيطا روحيا، تخضع لعلاج جنسي، تجرب التنترة، تحصل على بركات البابا فلان، تنضم إلى مجموعة مجهولة، تسافر إلى مدينة لورديس، تسبح بمياه الينابيع الساخنة، تذهب إلى مدينة إركا، ترتدي الصنادل العلاجية، تمارس تمارين الاتصال بالأرض، تمارس التنفيس البيراني، تجرب الوخز بالإبر الذهبية، تستكشف فوائد عشبة مرارة الحنش، تجرب تنفيس الشكرات، تخضع لجلسة تنظيف الهالة، تتأمل في الهرم الأكبر خوفو، تقول أنك أنت وأصدقائك قد جربتم كل ما ذكر بالأعلى. نعم، إنه الإنسان المخلوق العجيب، التراجيدي والفكاهي والنبيل جدا أيضا. تلك الشجاعة التي تمنعنا من أن نتوقف عن البحث. ما الذي يدفعنا دائما إلى البحث عن أجوبة؟ المعاناة، نعم صحيح، الأمل بالتأكيد، ولكن هناك أمر أكبر من ذلك. فنحن نعرف بديهيا أن ثمة مكان ما يحوي إجابة مطلقة. نتعثر بالشوارع الجانبية المظلمة والطرق المسدودة، ويتم استغلالنا والاحتيال علينا، وتخيب آمالنا ونضيق ذرعا، ومع هذا نستمر بالمحاولة. أين تقع بقعتنا العمياء؟ ولماذا لا يمكننا أن نجد الإجابة؟ نحن لا ندرك المشكلة، ولهذا لا نستطيع أن نجد الإجابة، أو قد تكون بسيطة جدا لدرجة أننا لا نستطيع رؤيتها، أو ربما الإجابة ليست في الخارج ولهذا لا يمكننا إيجادها، أو ربما لأننا نؤمن بالكثير من المعتقدات التي تحجب عنا رؤية ما هو ظاهر. على مر التاريخ لم يستطع إلا أفراد قليلون أن يصلوا إلى درجة كبيرة من الوضوح، واختبروا الحل المطلق لمشكلاتنا. فكيف وصلوا إلى هناك؟ وما كان سرهم؟ ولماذا لم نفهم ما كان عليهم تعليمه لنا؟ فهل حقا كان من الشبه المستحيل أن نفهم، أو أنه من غير المجد تقريبا أن نفهم؟ وماذا عن الشخص العادي غير النابغ روحانيا؟ الكثيرين يتبعون طرق روحانية، ولكن قليل منهم جدا ينجحون ويدركون الحقيقة المطلقة. لماذا؟ نحن نقوم بطقوس ونتبع عقيدة ونمارس نظاما روحاني بحماس، ثم ننهار مجددا حتى عندما تجدي نفعا تجد الأنا بسرعة منفذا، ونعلق في الغرور والكبر ظنا منا أننا نملك الأجوبة. احمنا يا رب من أولئك الذين لديهم إجابات، احمنا من المصلحين وفاعلي الخير. التشوش هو خلاصنا، فبالنسبة للشخص المشوش ما يزال يوجد هناك أمل، فتمسك بتشوشك، لأنه بالنهاية سيكون صديقك المفضل ودرعك ضد إجابات الآخرين المميتة، وضد أن ينتهكوك بأفكارهم. فإذا كنت مشوشا فهذا يعني أنك ما تزال حرا. إذا كنت مشوشا فإن هذا الكتاب لك، إنه يحوي طريقة سهلة تصل من خلالها إلى صفاء عظيم، وتساعدك في تجاوز المشكلات التي تصادفك على طول الطريق.
فالخلاص ليس أن تجد إجابات، بل إنها تنهي أساس المشكلة. ما تزال الحالة التي وصل إليها حكماء التاريخ العظماء موجودة، لأن الحلول بداخلنا ومن السهل إيجادها. إن آلية التسليم سهلة، والحقيقة واضحة جلية، وهي تعمل بالحياة اليومية العادية دون الحاجة إلى اعتقاد معين، وأنت الذي تثبت كل شيء لنفسك، ولهذا لا يمكن أن تضل الطريق، ولا توجد حاجة أيضا للاعتماد على أي تعاليم، فهي تتبع قول اعرف نفسك، والحقيقة تمنحك الحرية ومملكة الله بداخلك، ويمكن أن يطبقها أي شخص متدينا كان أو ملحد، وهي مفيدة للشخص الروحاني وغير الروحاني على حد سواء. ولأن هذه الطريقة هي ملكك ولا أحد يمكنه أن ينتزعها منك، لن تصاب بخيبة أمل. ستستطيع أن تفرق ما بين الشيء الصحيح بالنسبة لك والمعتقدات التي تبرمج عقلك عليها، وبينما تمضي معها وتستمتع بصحة أكبر، ستنجح أكثر وبمجهود أقل، بالإضافة إلى أنك ستشعر بسعادة أكبر، وستكون أكثر قدرة على الشعور بالحب الحقيقي. وسيلاحظ أصدقاؤك الفرق، وستكون هذه التغيرات دائمة، فلن تشعر بانتشاء لفترة ثم تنهار مجددا. وستكتشف أن في داخلك معلم تلقائي. ستكتشف ذاتك الداخلية التي كنت تعرف باللاوعي دوما أنها كانت موجودة، فعندما تقابلها ستدرك ما الذي كان يحاول كل حكيم إيصاله على مر التاريخ. ستدركها لأن الحقيقة أمر فطري وبداخلك. كتب هذا الكتاب بصحبتك، فالقارئ دائما بالبال، ولهذا فالكتاب سهل التناول وممتع ولا يحتاج لبذل مجهود، فليس هناك ما يحتاج أن تدرسه أو أن تحفظه، وستشعر وأنت تقرأ الكتاب بخفة وسعادة، فالمحتوى سيبدأ تلقائيا بإعطائك تجربة الحرية فيما تقلب الصفحات، وستشعر وكأن حملا يزول عن كاهلك، وكل ما ستقوم به سيصبح ممتعا أكثر. أنت على وشك استقبال مفاجآت سارة عن حياتك، لأن الأمور ستصبح أفضل أكثر وأكثر. لا مشكلة في أن تشعر بالشك، فقد تم مرورنا بهذه الرحلة الواعدة من قبل، فلتشعر بالشك كما يحلو لك. فبالحقيقة يفضل أن تتجنب الشعور بالحماس، فهو عادة ما يكون بداية للشعور بالإحباط لاحقا، ولهذا بدلا من الحماس فإن بعض المراقبة ستخدمك بطريقة أفضل. هل يوجد شيء بالكون بلا مقابل؟ نعم بالتأكيد، حريتك التي نسيتها ولا تعرف كيف تختبرها.